أهلا بكم من جديد. اللحميات الأنفية أو الناميات هي نسيج موجود أو نسج موجود بشكل طبيعي بالأنف، وظيفتها تنقية الهواء الداخل للأنف من الشوائب والغبار، لكن لأسباب مختلفة تتضخم هذه اللحميات وتصبح عائقا أمام دخول الهواء للأنف، وتسبب انسدادا في التنفس وشخيرا ليليا. للمزيد ينضم إلينا للحديث أكثر عن هذا الموضوع الدكتور حبيب البيطار من دبي، اختصاصي أنف وأذن وحنجرة. أهلا بك دكتور في صباح العربية. ودائما نسمع عن لحمية الأنف كمصطلح أو مسمى، ولكن التفاصيل أكثر يمكن ما نعرفش عنها كثير. خلينا نفهم منك ما مدى ارتباطها باللوزتين؟ يقول لك طالما حتشيل اللوز شيل كمان معها اللحمية. الطريق. صباح الخير، كيف صحتكم؟ إن شاء الله بخير. أهلا بك. هلأ بالنسبة على اللوز واللحميات كنسيج مترابط، أول شيء كلمة لحمية هي كلمة شوي شائعة، بتقصد معنيين. اللحمية عند الأطفال هي بتكون خلف الأنف أعلى البلعوم، وفي عنا هي اللي بتنشال مع اللوز إذا كانت متضخمة. طبعا إذا ما في سبب وجيه إنه نشيلها يفضل ما نشيلها، لأن كمان نسيج له وظيفة. بس إذا كانت متضخمة وسادة لازم نشيلها مع اللوز إذا كان عاملة مشاكل بعمر معين طبعا. اللحمية الأشيع أو الموجودة أكثر بكتير هي عند البالغين. عند البالغين اللحمية هي موجودة داخل الجوف الأنف. بالنسبة على اللحمية الموجودة داخل جوف الأنف، هي يلي بتعمل مشاكل أو بتكبر كتير مع العمر، وبتعمل مثلا انسداد بالتنفس أثناء النوم أو شخير أو أعراض تانية كتيرة كتير. هي اللي بتنشال أو حتى ما بتنشال، هي بتتزغر. عند الأطفال بتنشال، هي بدنا نفرق بين المعنيين لو سمحتم. عند الأطفال بتنشال، عند الكبار بتتزغر وبتنعاد لحجمها الطبيعي، لأن نسيج له وظيفة وعضو له وظيفة. لو انشال تماما فبصير في مشكلة كتير كبيرة بالتنفس بالأنف. مم. طيب دكتور، احنا نتكلم عن اللهات او المزمار داخل البلعوم ام لحمية اخرى ثانية؟ بس حتى للتوضيح. حاليا رح نتكلم عن اللحمية اللي هي داخل جوف الأنف. مم. اللحمية اللي بيصغروها إيه. أو بيشيلوها بعض الناس داخل جوف الأنف، مثل الصورة هي موجودة جوات الأنف لجوا. مم. هي اللي بدها تصغير، وهي إذا تضخمت بتعمل انسداد بالتنفس وشخير وسوء تنفس كتير كبير. هذه يعني كلما تقدم الشخص بالعمر كلما كبرت معه هذه اللحمية، لماذا لا تزال؟ هلا هي مع التقدم بالعمر يفترض ما يزيد حجمها أو يزيد بنسبة كتير كتير بسيطة. مم. لكن إذا في أسباب مثل التهاب الجيوب مزمن، مثل الحساسية الشديدة المزمنة، مثل طبيعة العمل إذا كان فيها تعرض لمخرجات كتيرة أو غبار أو هيك، أو حتى الحساسية الغذائية، بهالحالة هي بيزيد حجمها وبتعمل انسداد. لكن بشكل عام إذا الإنسان طبيعي أو سوي وما عنده مشاكل حساسية وما عنده أي مشاكل بالجيوب، يفترض لا يضل حجمها مناسب للتنفس وللقيام بدوره اللي هو مثل ما تفضلتوا تنقية الهواء وتكييف درجة حرارة الهواء. مم. طب دكتور، يعني لحمية الأنف ممكن، يعني سمعت أنها تضمر بعد ال10 سنوات. ليه إحنا ما بنستناش لهذا العمر حتى إذا في حالة تضخم عند الأطفال ما نضطرش إن إحنا نشيلها حتى عمر ال10 سنوات وبعد كده تقل في حجمها؟ هلا عند الأطفال إذا ما أنا عاملة مشاكل، يعني إذا الطفل تنفسه سوي وما عنده شخير بالليل، ما بيفتح تمه وهو نايم، وعاملة شوية مشاكل بسيطة، إيه يفترض ما تنشال أصلًا يعني. لكن إذا عاملة انسداد كتير كبير وتنفس ليلي صعب وشخير، بتأثر مم. لنمو الطفل العام، بتأثر لأكسجته، بتأثر حتى لتطور الأسنان عنده. إيه مم. بهالحالة هي لازم تنشال. حتى التأثير على النطق دكتور وتجويف الأنف. صح، صح، بتأثر على النطق بشكل كبير. هلأ خاص بلغتنا العربية في بعض الحروف إذا كانت اللحمية كتير كبيرة بتتأثر فيها بشكل مباشر، فبتأثر على النطق. طيب دكتور، توجد بعض العوامل التي تساعد على ظهور لحمية الأنف عند البالغين. ما هي هذه العوامل تحديدا، وهل يمكن أن تظهر فجأة أم هناك ظهور تدريجي لها؟ هلأ بالنسبة على الظهور غالبًا بيكون ظهور تدريجي، ما في ظهور مفاجئ إلا بحالة الأورام. الظهور التدريجي بياخد سنتين أو 3 أو حتى 10 سنوات أحيانًا. أسباب التطور السيء للحميات أو الظهور المفاجئ لإلها أو التدريجي، هو أهم شيء التهاب جيوب مزمن، يعني بيكون الإنسان عنده مشاكل بالجيوب مزمنة، أو الحساسية المزمنة بالأنف والجيوب، هي أهم سبب وأشيع سبب. الحساسية نوعين: حساسية عن طريق الأمور المستنشقة وحساسية حتى غذائية. في ناس عندها حساسية على الحليب، على البيض،
هي كمان بتؤدي إلى ظهور أو تضخم اللحميات. في عامل هو طبيعة العمل، في بعض الأشخاص مثلًا بيشتغلوا بدباغة الجلود بأماكن محددة، بمهن محددة، هدول عندهم خطورة أكبر لظهور مشاكل أو ضخامة باللحميات، ضخامة سادة عم باحكي باللحميات الأنفية، بتسيء على التنفس على المدى الطويل. مم. طيب، من تضخمت لديه هذه اللحمية على مدى سنوات، وبالتالي يعني يقال أن هناك تغيرات تحدث حتى لدى الإنسان وإن كان بالغا، ليس لا أتحدث فقط هنا عن الصغار. ما العلاج الممكن إجراءه؟ فقط الإزالة، ولا أنه هناك عمليات أخرى أو إجراءات أخرى تابعة لتصحيح المسار؟ صح. هلأ نحن كبداية أي ضخامة باللحمية على الأخص عند الأشخاص الصغار بالعمر شوي الشباب، مم. بنلجأ لعلاج دوائي، وفي علاجات دوائية صراحة متقدمة مع علاج الحساسية، وبنعطي الإنسان أو المريض فرصة يتماثل على الشفاء بالعلاج الدوائي. إذا استنفذنا الفرصة وما في شفاء، مم. الnext step أو المرحلة التانية قديمًا كانت هي العلاج الجراحي، وموجود للحين الصراحة العلاج الجراحي أو الكوي أو كذا. طبعًا العلاج الجراحي ممكن يكون تخدير عام، الكوي ما باستخدمه أنا شخصيًا ما باستخدمه، أحسن علاج أو أحدث علاج هو الليزر. يعني اللحمية مو لازم تنشال، مو لازم مم. تنقص جراحيًا وتنشال، لازم تتصغر وترجع لحجمها تصغير. الطبيعي ولوظيفتها الطبيعية. التصغير أو الانكماش أو الshrinking بيكون من خلال أشعة الليزر، هي عن طريق الأشعة نفسها بنعمل انكماش بدون حرارة، يعني بدون ما نعطي حرارة عالية كتير. مم. بنعمل انكماش وتصغير والليزر بيرجعها لحجمها الطبيعي، بدون ألم الصراحة كمان وبدون إزعاج، والمريض فيه يطلع من الhospital أو من العيادة على شغله فورًا. مم. ما في side effect إذا كان المريض مقيّم بشكل كويس، والنتيجة بتعادل أو حتى بتفوق نتيجة الجراحة من ناحية الsafety والأداء طيب. أو أداء اللحمية بعد الموضوع هذا. طيب، هناك بعض الاستفسارات والأسئلة من المشاهدين دكتور. خلينا نشوف أول استفسار سريعا. لماذا يا دكتور لا أستطيع التنفس جيدا عندما أستيقظ من النوم وأشعر بانسداد في الأنف ولا أستطيع التنفس؟ هلأ هذا موضوع على الأغلب فيه حساسية شديدة. الحساسية بتظهر أكتر شي أثناء الليل، الإنسان بيكون نايم، فاللحميات نتيجة الجاذبية والحساسية بيكبر حجمها، بيحس بانسداد صباحي، وعلى الأغلب بيكون في انسداد ليلي أو بيكون في انسداد تنفس وهو نايم، بس الإنسان ما بيكون واعي تمامًا لأنه بيكون نايم الصراحة، فبيحس بانسداد صباحي وجفاف كتير بالفم. هذا الموضوع سببه الأساسي هو اللحميات، ضخامة اللحميات الناتجة عن الحساسية، في حال ما في انحرافات بالأنف أو ما في أسباب أخرى. إذن سؤال آخر دكتور، حفيدي تم زرع له قوقعة في العام 2018، عمره 5 سنوات واستفاد منها كثيرا. مشكلته أنه يتهرب من لبس الجهاز الملحق، ماذا أعمل له وهل يستفيد بدون لبس هذا الجهاز؟ هلأ لا يفترض يلبس الجهاز الملحق. الصراحة عند الأطفال ما بيكون الموضوع سهل، بس مراكز إعادة تأهيل أو مراكز دائمًا زراعة القوقعة بيكون في عندنا مركز تأهيل تابع لزراعة القوقعة، وعندهم برنامج خاص على الأطفال بيرغبوا الطفل إنه يستخدم الجهاز، وعندهم كتير طرق يقنعوه أو حتى يحببوه بهالجهاز، مم. وفي أشكال ملائمة على الأطفال الصراحة، طيب، فيفترض يتابع معهم. استفسار آخر دكتور. أنا عندي جيوب أنفية ومتأذي منها كثيرا في النفس وبتأذيني أكثر خلال ساعات الليل، شو العلاج؟ هلأ بالنسبة على الجيوب الأنفية بدنا ندوّر عن السبب، هل السبب هو الالتهابي، هو بكتيري، هو حساسية، هو تحسُّسي شديد؟ كل حالة من حالات الجيوب لها علاج مختلف عن الآخر. ده غالبًا بيكون علاج دوائي وممكن يوصل لجراحة بالمنظار بدون جراحة مفتوحة، جراحة بالمنظار أو حتى علاج بالليزر أو البالون، في علاجات كتير على حسب السبب، يعني بحاجة لتقييم دقيق بالأشعة المقطعية وفحص بالمنظار دقيق عن طبيب مختص مشان تحدد سبب وبيكون العلاج على أساسه. جيد. دكتور حبيب البيطار، اختصاصي أنف وأذن وحنجرة، شكرا جزيلا لك. شكرًا لكم.